السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كتتم الدرس ديال لا كونطابيلتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون. اليوم غادي نشوفو لا بارتي ديال لو كو دو برودكسيون اي سي بي دو برودوي. هنا في هاد لا بارتي هي مختلفة على لا بارتي اللي دازت. كنا شفنا لو كو داشا اي لو سي بي دو ماتيير بروميير. علاش؟ حيت ملي كنديرو لو كو داشا كنديرو مورا لو سي بي دو ماتيير بروميير. في هاد لا بارتي هادي غادي نشوفو لو كو دو برودكسيون اي سي بي دو برودوي، يعني سي اي بي كيكون من وراء الطابلو ديال لو كو دو برودكسيون. اول حاجه غادي نشوفو هو شنو هو لو كو دو برودكسيون. Le coût de production, c'est un coût qui intègre, outre la consommation des matières, les charges de production relatives aux produits. يعني هاد التكاليف ديال الانتاج كيدخل فيها la consommation des matières، يعني من غير la consommation des matières كيدخل فيها les charges de production relatives aux produits. يعني كفكرة عامة بأن هاد لو كو دو برودكسيون كنديرو فيه la consommation de matière و كندخلو فيه les charges de production liées au produit. يعني ديك لا ماتيير اللي حنا شريناها واستهلكناها كندخلوها في هاد لو كو دو برودكسيون و كندخلو فيه لي شارج اللي حنا صرفناهم على هاد لو برودوي حتى اننا درنا ليه الانتاج ديالو. ملي كنهضروا على لو كو دو برودكسيون هي فاش داك لو برودوي كيوصل للونتربريز، يعني ما كنبقاوش نهضروا على شراء او عمليه الشراء. صافي لو برودوي وصل للشركه غادي يبدا يدوز بين لي زاتولي، يعني غادي يدخل لي زاتولي وغادي دير ليه الترانسفورماسيون ديالو. داكوغ، اذا هاد لا ترانسفورماسيون كندخلو فيها الماتيير اللي استهلكنا، ديك لا ماتيير اللي شرينا دخلناها لي زاتولي باش اننا غادي نخدمو بها، غادي نديرو ليها لا ترانسفورماسيون و كندخلو فيها لي زوتر شارج ديال الانتاج. داكوغ، لا ميثود دو كالكول ديال هاد لو كو دو برودكسيون، ان لو كو دو برودكسيون كيساوي لينا لو كو d'achat de matières et fournitures consommées plus les charges directes de production plus les charges indirectes de production. شنو كنعنيو بلو كو d'achat de matières et fournitures consommées؟ شنو هما les charges directes de production و شنو هما les charges indirectes de production؟ بالنسبة لو كو d'achat de matières et fournitures consommées، ce sont les sorties de CIP de matières premières. يعني ملي كنديرو لو كو داشا وكنديرو موراه لو سي اي بي كتمشي لديك لا بارتي ديال لا سورتي لي سورتي هي الكونسوماسيون دو ماتيير بروميير. يعني لو كو داشا دو ماتيير اي فورنيتور كيكون لو كو داشا دو ماتيير اي فورنيتور كيكونوا هما لي سورتي دو سي اي بي دو ماتيير بروميير. مع ليكزارسيس غادي نوريهم لكم. اذا لو كو داشا دو ماتيير اي فورنيتور كونسومي سو سون لي سورتي دو سي اي بي دو ماتيير بروميير. يعني لو سي بي دو ماتيير بروميير كتاخد منو ديك لا بارتي اللي درناها في لي سورتي. بالنسبه لي شارج ديريكت دو برودكسيون كنلقاو باغ اكزومبل لي مان دوفر ديريكت اي لي فورنيتور. لي مان دوفر ديريكت كندخلوهم في لي كتعتبروا دي شارج ديريكت دو برودكسيون وكنلقاوهم حتى في الطابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. باش نفرقوا ما بيناتهم، بالنسبه لي مان دوفر ديريكت يكون عاطيك لو طوير نورمال، يعني شحال اون ديغام شحال الثمن ديال كل ساعه. يعني في لي شارج ديريكت دو برودكسيون لي مان دوفر ديريكت كيدخلوا بلو طوير نورمال. اما بالنسبه لي شارج انديريكت دو برودكسيون تيكونوا على حسب شنو طالبين منك في لا ناتور دونيتي دور. على كل حال لي شارج ديريكت دو برودكسيون كندخلوا فيهم لي مان دوفر ديريكت وكندخلوهم على حسب لو طو اورير اللي عاطينك في لي دوني في ليكزارسيس. كنلقاو اوسي لي فورنيتور. لي فورنيتور باغ اكزومبل مثلا كتكون واحد لا سوسيتي كتستعمل واحد لا ماتيير بروميير، ولكن في داك لو برودكسيون كتزيد عليها دوطخ فورنيتور تكونوا عاطينهم ليك في ليكزارسيس. لي شارج انديريكت دو برودكسيون هما اللي كنحسبوهم في الطابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. دونك باش نفرقوا ما بين هادو ثلاثه وباش نفهموهم مزيان، لو كو d'achat de matières et fournitures consommées تيكون عندنا هما لي سورتي دو سي بي دو ماتيير بروميير. سي بي دو ماتيير بروميير لا كاس ديال لي سورتي. بالنسبه لي شارج ديريكت دو برودكسيون هنا غير كوم اكزومبل كنلقاو فيه لي مان دوفر ديريكت
les fournitures ou d'autres charges تكونوا عاطينهم لك غير par exemple les main d'œuvre directe ou les fournitures. وبالنسبة les charges indirectes de production هو tableau de répartition des charges indirectes كناخدوه من tableau de répartition des charges indirectes. Le nombre des coûts de production se détermine d'après le nombre des produits fabriqués. هنا ملاحظة مهمة خصكم تردوا ليها البال. قالك العدد ديال لي كود دو برودكسيون اللي خصنا نخدموهم في داك التمرين كيتحدوا على حسب العدد ديال لو برودوي فابريكي، يعني شحال ما كان من برودوي غادي تنتجو ديك الشركه شحال ما كنديرو من كود دو برودكسيون. باغ اكزومبل الا كانت الشركه كتنتج جوج ديال لي برودوي كنديرو جوج ديال لي كود دو برودكسيون، الا كانت كتنتج ثلاثه كنديرو ثلاثه ديال لي كود دو برودكسيون. يعني لو كود دو برودكسيون كيتماشى على حساب شحال من برودوي كتنتج هذيك الشركه. داكور، نشوفوا هنا واحد ليكزامبل. عندنا لو كود دو برودكسيون، عندنا اكستري دو سي اي بي دو ماتيير ام. هنا لي زيليمون اللي غنحتاجو باش نخدموا هاد لو كود دو برودكسيون و سي اي بي دو كود دو برودكسيون. عندنا اكستري دو سي اي بي دو ماتيير، ها هي اللي كليكون. هنا عندنا السورتي 22000 بري اونيتير 4 و المونطون 88000. هادي راه هو سي اي بي دو ماتيير بروميير ام اللي كنا حسبنا في الحلقه اللي فاتت وخدينا غير لا بارتي ديال لي سورتي. عندنا اوسي ستوك ديال لو بروميير 6. عندنا ستوك انيسيال ديال لو برودوي فينيتي 5000 unité à 86 درهم لون. يعني كان عندنا في ستوك ديال هاد لو برودوي تاي 5000 unité ب 86 درهم للونيتي. وعندنا الكونسوماسيون دو ماتيير بروميير ام، يعني استهلكنا 22000 كيلوغرام باش نتجنا هاد لو برودوي تاي. وعندنا اوسي مان دوفر ديريكت utilisé par la section production taux horaire 32 درهم. هذه هي لا مان دوفر ديريكت، يعني هذه غتدخل دي شارج ديريكت دو برودكسيون على حسب هاد لو طو اورير ديال 32 درهم. اذا المان دوفر ديريكت utilisé par la section production avec un taux horaire de 32 dirhams 6000 heures pour le produit T. يعني حنا لي مان دوفر ديريكت فيها 6000 ساعه باش نتجنا هاد لو برودوي تاي. كل ساعه الثمن ديالها 32 درهم. بالنسبه لا برودكسيون، الانتاج العام ديال هاد لي برودوي نتجنا 5000 يونيتي وستوك ريال او 31 6 لو ستوك فينال عندنا 7000 يونيتي ولي فونت 4000 برودوي تاي ا 100 درهم لون. يعني بعنا 4000 برودوي ب 100 درهم لكل برودوي. عندنا اوسي هنايا لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. بالنسبه للطابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت هنا عندنا دو سيكسيون برودكسيون وعندنا سيكسيون ديستريبيسيون، ولكن في هاد لو كود دو برودكسيون غنحتاجو فقط هاد لا بارتي ديال لو برودكسيون. عندنا توتال دو ريبارتيسيون سكوندير هو 168000. لا ناتور دونيتي دوفر عندنا هما لي زور دو مان دوفر و نومبر دونيتي دوفر و الكو دونيتي دوفر حنا اللي غادي نحسبوه. دونك شنو طالبين منا هنا؟ اولا كومبليتي لو طابلو دي شارج انديريكت، ثانيا كالكولي لو كو دو برودكسيون، ثالثا بريزونتي لو سي اي بي دو برودوي تاي، رابعا كالكولي لو كو دو روفيان، وخامسا بريزونتي لو ريزولطا اناليتيك. اذا اول حاجه غنخدموها هي لو طابلو دي شارج انديريكت. بالنسبه لو طابلو دي شارج انديريكت كنحطوه كيف ما هو باش نحسبوا حنا لو نومبر دونيتي دوفر و لو كو دونيتي دوفر. كما شفتوا هنا عندنا لا بارتي برودكسيون توتال دو ريبارتيسيون سيكوندير هو 168000. لا ناتور دونيتي دوفر عندنا هما لي زور دو مان دوفر. بالنسبه لو نومبر دونيتي دوفر نشوفوا شنو عندنا في لي دوني في ليكزارسيس. بالنسبه لي زور دو مان دوفر عندنا مان دوفر ديريكت 6000 heures pour le produit تاي. يعني حنا شحال عندنا من ساعه في هاد لي مان دوفر ديريكت؟ عندنا 6000 ساعه. هما طالبين منا شحال من ساعه. دونك حنا غنمشيو نقلبوا في ليكزارسيس غنشوفوا شحال عندنا حنا من ساعه بالنسبه لي مان دوفر ديريكت. بما ان عندنا 6000 اذا غنحطوا 6000 ساعه.
دابا غنحسبوا لو كو d'unité d'œuvre. Le coût d'unité d'œuvre كنا شفنا la méthode ديالو هي le total de répartition secondaire مقسوم على le nombre d'unités d'œuvre. هو total de répartition secondaire sur le nombre d'unités d'œuvre. هو 168 000 sur 6000 كتساوي لنا 28 يعني le coût d'unité d'œuvre هو 28. دونك هنا من بعد ما حسبنا لو طابلو دي شارج انديريكت غادي نشوفوا كيفاش غنحسبوا لو كو دو برودكسيون. الطابلو ديال لو كو دو برودكسيون كنصايبوه على هذا الشكل. تيكون عندنا هنا لي زيليمون الكونتيتي بري يونيتير اي مونطون لي شارج ديريكت اي لي شارج انديريكت. بالنسبه لي شارج ديريكت يكون عندنا لو كو داشات دو ماتيير اي فورنيتور كونسومي وكتكون عندنا لي مان دوفر ديريكت. مان دوفر ديريكت كما قلنا كتدخل في لي شارج ديريكت دو برودكسيون. بالنسبه لي شارج انديريكت هما اللي كيكون عندنا في الطابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. وبما اننا عندنا لا سيكسيون دو برودكسيون دونك غنسميوها لي فري دو برودكسيون. داكوغ اذا في لي شارج ديريكت كتكون دائما عندنا هنا لو كو داشا دو ماتيير اي فورنيتور كونسومي اللي كليكم كنجيبوها من سورتي دو سي اي بي ديال لا ماتيير بروميير. كتكون عندنا هنا لي مان دوفر ديريكت على حساب شنو عندك في لي شارج ديريكت دو برودكسيون سواء مان دوفر ديريكت او لا فورنيتور ليفير او على حساب هما شنو طالبين منك او لا شنو عاطينك في لي شارج ديريكت دو برودكسيون. وكتكون عندنا لي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت هما لي زيليمون اللي عندنا في الطابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. بما اننا عندنا لا بارتي دو برودكسيون اذا غنسميوها لي فري دو برودكسيون. Donc le coût d'achat de matières et fournitures consommées qui maintenant les sorties de CIP de matières premières. Je vois l'extrait de CIP de matières premières انه 22 004 et 88 000. غناخدوها كيف ما هي نحطوها هنا في le coût d'achat de matières et fournitures consommées 22 004 et 88 000. بالنسبه لي مان دوفر ديريكت مان دوفر ديريكت عندنا 6000 ساعة. ها هي عندنا مان دوفر ديريكت utilisé par la section production. طو اورير هو 32 درهم. 6000 ساعة باش نتجنا هاد لو برودوي تاعي. دونك المان دوفر ديريكت غادي نحطو في لا كونتيتي شحال من ساعة هي 6000 ساعة. لو طو اورير نورمال هو 32 درهم وغنحطو المونطون توتال هو 192000. داكوغ. Le coût d'achat de matières fournitures consommées جبناه من CIP de matières premières هما لي سورتي. و المان دوفر ديريكت خدينا شحال من ساعه حنا خدمنا باش اننا نتجنا هاد لو برودوي تاعي افيك لو طو اورير ديال كل ساعه هو 32 درهم وحسبنا المونطون ديالهم هي 192000 درهم. بالنسبه لي شارج انديريكت لي فري دو برودكسيون دائما كنشوفوا شنو طالبين منا في لا ناتور دينيتي دوفر. بالنسبه للا ناتور دينيتي دوفر كيف ما شفنا في الطابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت كانوا طالبين منا لي زور دو مان دوفر ديريكت. لي زور دو مان دوفر ديريكت و لي زور ديال هاد لي مان دوفر ديريكت هما 6000 ساعه. دائما باش ما تحيروش في شنو غتحطوا هنايا في لا كونتيتي اولا ديال في لي فري دو برودكسيون غتمشيو على حساب شنو طالبين منكم في لا ناتور دينيتي دوفر. اذا طالبين منا لي زور دو مان دوفر ديريكت غنحطوا لي زور دو مان دوفر ديريكت هي 6000 ساعه. 6000 ساعه شحال حسبنا لو كو دونيتي دوفر هو 28 وغنحسبوا المونطون ديالهم هو 168000. اذا 6000 ساعه هي لا ناتور دونيتي دوفر اللي طالبين منا هما لي مان دوفر ديريكت و لو بري يونيتير هو لو كو دونيتي دوفر اللي حسبنا في الطابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت و المونطون توتال هو 6000 فوا 28 هي 168000. دونك هنا غادي نجمعوا لي مونطون 88000 بلس 192000 بلس 168000 هي 48000 باردون. بالنسبه لا كونتيتي ديال لو كو دو برودكسيون هنا دائما في لا كونتيتي دو كو دو برودكسيون كنديروا لا كونتيتي برودوي او لا كونتيتي فابريكي شحال انت انتجتي لينا من هاد لو برودوي. داكوغ.
حنا في الانتاج ديال هاد لو برودوي تي انتجنا 5000 كونتيتي. 5000 كونتيتي. بالنسبه لو كو دو برودكسيون، لا كونتيتي ديال لو كو دو برودكسيون دائما في لو كو دو برودكسيون كتحطوا هنا لا كونتيتي برودوي. لا كونتيتي برودوي هي 5000 يعني حنا انتجنا 5000 كونتيتي من هاد لو برودوي. دابا ما بقى لينا غير نحسبوا هاد لو بري يونيتير. اذا كيفاش غنحسبوا هاد لو بري يونيتير؟ بطبيعه الحال غنخدموا بالكميب. لو كميب اون فان دو بيريود عندنا هو total ديال لي مونطون دي شارج ديريكت بلس لي مونطون دي شارج انديريكت، يعني لي شارج ديريكت هادو كاملين زائد لي شارج انديريكت لي مونطون ديالهم هو نقسموهم على لا كونتيتي فابريكي هي 448000 sur 5000. لو كميب اون فان دو بيريود في الطابلو ديال لو كو دو برودكسيون كيساوي لينا هو التوتال ديال لي مونطون دي شارج ديريكت اي لي مونطون دي شارج انديريكت. ها هو المونطون ديال لي شارج ديريكت وها هو المونطون ديال لي شارج انديريكت. دونك التوتال ديال لي مونطون عندنا 448000. 448000 sur la quantité fabriquée هي 5000. دونك غتساوي لينا هي 89.6 غيكون هو لو بري يونيتير. 89.6. هكا كنكونوا اننا خدمنا لو طابلو دو كو دو برودكسيون. دابا غادي نشوفوا لو سي اي بي دو كو دو برودكسيون اولا لو سي اي بي دو برودوي تي. بالنسبه لو سي اي بي كيف ما شفنا في الحلقه اللي فاتت il se présente comme suite. يكون عندنا هنا les éléments quantité prix unitaire montant. les éléments quantité prix unitaire montant. هنا تيكون عندنا stock initial, les entrées au total, les sorties, stock final réel et le total. اول حاجه غادي نبداو بها هو لو ستوك انيسيال ديال لو برودوي تي. ستوك او بروميير 6 بالنسبه لهاد لو برودوي فينيتي كان عندنا 5000 يونيتي 86 درهم لونيتي. دونك غنحطو هنا 5000 يونيتي avec un prix unitaire de 86 والمونطون توتال هو 5000 في 86 هي 430000. دونك 5000 مضروبة في 86 هي 430000. بالنسبة لي زونطري، بالنسبة لي زونطري غيكون عندنا هو لو كو دو برودكسيون اللي حسبنا. بالنسبة لو كو دو برودكسيون لقينا 5000 كونتيتي، حنا نتجنا 5000 كونتيتي من هاد لو برودوي تي avec un prix unitaire ديال 89.6 et un montant total ديال 448000. دونك غناخدو هاد لي مونطون اللي لقينا نحطوهم هنا كونتيتي بري unitaire montant. دونك في لي زونطري هنا في سي اي بي دو برودوي تي تيكونوا هما لو كو دو برودكسيون. دونك في لا كونتيتي غنحطو 5000، في البري unitaire غنحطو 89.6 وفي المونطون توتال غنحطو 448000. هنا غادي نحسبوا لو توتال ديال هاد لي مونطون. 430000 زائد 448000 هي 878000 وغنحطوا التوتال ديال هاد لي كونتيتي 5000 بلس 5000 هي 10000. دونك هنا في لو بري يونيتير عاوتاني غادي نحسبوا ب لو كميب اون فان دو بيريود. دونك لو كميب اون فان دو بيريود كيساوي لنا هو المونطون ديال لي ستوك انيسيال بلس المونطون ديال لي زونطري sur la quantité de stock initial plus la quantité des entrées. إذا les montants des stocks initial plus les montants des entrées sur la quantité de stock initial plus la quantité des entrées. Le montant de stock initial plus les entrées هو 878000 sur la quantité ديال stock initial plus la quantité des entrées هو 10000. إذا 878000 مقسومة على 10000 غتعطينا 87.8. هاد 87.8 غنحطوها هنا في البري يونيتير وهي اللي غنيفاليو بها لي سورتي اي لي ستوك فينال. دابا غادي نشوفو شنو غنحطو في لي سورتي. بالنسبه لي سورتي لو سي اي بي دو برودوي تي
كنحطو لي فونت، ولكن ماشي بحال لو سي اي بي ديال لي ماتيير بروميير. كنت قلت لكم بان لو سي اي بي دو ماتيير بروميير في لي سورتي هنا كنحطو لي ماتيير كونسومي، يعني شحال انا استهلكت من هذيك لا ماتيير باش ننتج داك لو برودوي. بالنسبه لو سي بي دو برودوي تي عندنا العكس، في لي سورتي تيكونوا هما لي فونت، شحال انا بات ديال من كونتيتي ديال داك لو برودوي. اذا بالنسبه لي فونت عندنا 4000 برودوي، انا بعت 4000 برودوي، 4000 برودوي، اذا غنحطو هنا 4000 برودوي كونتيتي 4000. 4000 مضروبه في 87.8 هي 351200. 4000 fois 87,8 égale 351200. بالنسبه للستوك فينال غيال هو لو ستوك فينال ديال داك لو برودوي، يعني كتاخد غير من لي دوني ديال ليكزارسيس. ستوك فينال غيال ديال لو 31 دو موا 6 عندنا 7000 اونيتي. 7000 اونيتي غنحطوه هنا في لا كونتيتي. 7000 مضروبه في 87.8 هي 614600. دونك هنا غادي نجمعو التوتال ديال لي مونطون، 351200 زائد 614600 هي 965800، والتوتال ديال لي كونتيتي هي 4000 زائد 7000 تعطينا 11000. هنا عندكم الاختيار سواء تحطوا التوتال ديال لي كونتيتي وتضربوه في البري يونيتير عاد تحطوا المونطون، اولا تجمعوا المونطون وتجمعوا لي كونتيتي. دونك هنا كيف ما كتشوفوا في هذا لو سي اي بي دو برودوي تي عندنا التوتال مختلف، عندنا 10000 وهنا 11000. وحنا كيف ما قلنا خاص التوتال يكون ايكيليبري. خاص مثلا الا كانت هنا عندنا 11000 حتى هنا خاص تكون 11000، الا كانت عندنا 10000 حتى هنا خاص تكون 10000. دونك باش نشوفوا كيفاش غنديروا هاد كيفاش غنحطوهم يكونوا مقادين، غادي نشوفوا لو ستوك. اذا لو ستوك ريال كيف ما عندنا هنا عندنا كيساوي 7000. لو ستوك فينال ريال هو 7000 كيلوغرام، و ستوك فينال تيوريك كيف ما شفنا لا ميثود ديالو في سي اي بي دو ماتيير بروميير كيساوي لنا هو لو ستوك انيسيال ديال لو برودوي تي بلس لي زونطري هو 5000 ديال لو برودوي تي موان لي سورتي هما لي فونت ديال لو برودوي تي. ستوك انيسيال شحال كان عندنا ديال هاد لو برودوي، لي زونطري كناخدوه من لو كود دو برودكسيون اللي حسبنا وغالبا تكون هي لا كونتيتي فابريكي موان لي سورتي اللي قلنا هما لي فونت ديال هاد لو برودوي. شحال بعنا حنا ديال هاد لو برودوي، شحال من كونتيتي بعنا هنا 4000. دونك عندنا 5000 بلس 5000 موان 4000 ستوك انيسيال 5000 بلس لي زونطري 5000 موان لي سورتي 4000 égale 6000 درهم. Donc le stock final réel 7000 et le stock final théorique 6000. Donc le stock final réel est supérieur au stock final théorique. stock final réel كما قلنا في الحلقه اللي فاتت هو داكشي اللي ريالمون عند الشركه، يعني داك لو ستوك ريال. ستوك فينال تيوريك هو داكشي اللي حاسبه هي في الورقه. دونك هذاك الشيء اللي عندنا ريالمون اكثر من داكشي اللي حنا حاسبين سوغ بابي. اذا غتكون عندنا واحد الرباح. ستوك فينال ريال كيساوي 7000 وستوك فينال تيوريك عندنا هو 6000. 7000 موان 6000 est égal موان 1000. موان 1000 بما ان عندنا ستوك فينال ريال كبر من ستوك فينال تيوريك عندنا واحد البوني، يعني حنا رابحين 1000 درهم، ولكن لا ديفيرونس ما بيناتهم هي ناقص 1000. ناقص 1000. اذا غنحطوه هنا في السي اي بي بوني، وباش نديرو ليغاليتي ما بين 10000 و 11000 غادي نديرو هنا موان 1000. موان 1000 هي لا ديفيرونس اللي لقينا ما بين ستوك فينال ريال و ستوك فينال تيوريك. دائما كنديرو ستوك فينال ريال ناقص ستوك فينال تيوريك باش كنعرفو شنو لا ديفيرونس اللي عندنا. 7000 موان 6000 égale موان 1000. دونك
la différence هي moins 1000 moins 1000 غادي تمشي حتى هي ب 87.8 هي 87,800. donc le total غادي يكون عندنا هو 10,000 avec un prix unitaire de 87,8 et un montant total de 78,000 dirhams. donc هكا كنكونوا شفنا le coût de production et le CIP de produit T. إلا كان عندكم شي سؤال او لما فهمتوا شي حاجه ما تنسوش تحطوها ليا في لي كومونتير. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لا بارتي، وان شاء الله الحلقه اللي جايه غادي نديروا لو كو دو ريفيان اي لو ريزولتا اناليتيك. ميرسي، ما تنسوش ديروا جيم سبسكرايب. الى اللقاء.